السلام عليكم ورحمة الله. سؤالنا اليوم يقول: ما دليل وجود الخالق سبحانه؟ ونقول إن هذه القضية من القضايا التي شغلت كثيرا من الناس طوال قرون، وهناك أكثر من برهان للاستدلال على وجود الخالق سبحانه، وسنقوم اليوم بتلخيص أحد تلك البراهين بالشكل التالي. أولا نقول إن البرهان على وجود الله برهان منطقي ضروري، ومعنى قولنا منطقي أي مبني على المنطق العقلي، أي نفس المنطق الذي قامت عليه الرياضيات مثلا. ومعنى قولنا ضروري أي إن مخالفته ستؤدي إلى التناقض، ونحن نعلم أن كل ما أدى إلى التناقض فهو غلط لأنه مستحيل. والدليل بكل بساطة يقول: الكون ممكن، ولكل ممكن سبب، إذن للكون سبب. وعندنا هنا مقدمتان. الأولى هي قولنا إن الكون ممكن، ومعنى ممكن أو ممكن الوجود يعني لا يوجد في العقل ما يجعل وجوده لازما، بمعنى أنه قد يكون موجود وقد لا يكون موجودا، بعكس الأشياء الواجبة عقلا والأشياء المستحيلة. ولنضرب مثالا على كل منها ليتضح قصدنا. لو قلنا مثلا المثلث له أضلاع ثلاث، فإن الأضلاع الثلاث واجبة بالنسبة لهذا المثلث. أقصد لا يمكن أن يوجد مثلث إلا بثلاثة أضلاع. وإذا افترضنا أن هناك مثلثا بأربعة أضلاع لصار معنى الكلام شكل بثلاثة أضلاع بأربعة أضلاع، أو شكل بثلاثة أضلاع وليس بثلاثة أضلاع بنفس الوقت، وهذا واضح أنه تناقض. إذن يجب أن يكون ما نسميه مثلث بأضلاع ثلاث. وقولنا مثلث بأربعة أضلاع مستحيل، أو قد نسميه غير ممكن. أما الشمس مثلا فإنها قد تكون موجودة قد لا تكون موجودة، فنسميها ممكنة الوجود. نعم، إذا انعدمت الشمس فستنعدم الحياة على الأرض مثلا، ولكن لا مشكلة منطقية في أن لا تكون الشمس موجودة، لذلك نسميها ممكنة أو ممكنة الوجود. وإذا نظرنا للكون من حولنا مرة ثانية فإننا نقول هو ممكن الوجود، بمعنى أنه لا يوجد في العقل ما يوجب وجوده، ولا يوجد في العقل ما يمنع وجوده. وهنا قد يقول إنسان: ولماذا لا يكون الكون واجبا عقلا أو مستحيلا عقلا؟ فنقول: لا يمكن أن يكون مستحيلا، لأن معنى مستحيل أي أنه لن يوجد، يعني مستحيل أن يوجد، ولكنه موجود ونحن نعيش فيه الآن، نحن جزء منه. أيضا لا يمكن أن يكون واجبا، لأن الواجب يجب أن يكون، وإلا وقعنا في تناقض. ولكن لا تناقض ينشأ إذا افترضنا أن الكون من حولنا غير موجود. إذن لا بد أن يكون الكون ممكن الوجود. ولو قمنا بكتابة احتمالات وجود هذه الأقسام بشكل رياضي فإن احتمال وجود الواجب 100%. أقصد أن احتمال أن يكون المثلث مثلا بأضلاع ثلاث يساوي 100%، ولا يمكن أن يكون بغير هذه الطريقة، وإلا وقعنا في تناقض. وأما احتمال وجود المستحيل فهو يساوي 0%، يعني لا يوجد احتمال لوجوده أصلا، لأن وجود احتمال ولو كان ضئيلا سيجعل وجود المستحيل أمرا ممكنا حتى لو كان مستبعدا، ولكنه ممكن. ولكننا قلنا إنه مستحيل، فكيف يكون وجوده ممكنا وهو أصلا مستحيل؟ يعني أصبح ممكنا وغير ممكن. فكر بالأمر مثل أن نقول هناك احتمال ضئيل جدا لأن يكون المثلث بأربعة أضلاع، فنقول هنا إن معنى هذا الاحتمال الضئيل يعني أن المثلث يمكن أن يكون بأربعة أضلاع، ولكن هذا تناقض مستحيل، لأنه يجعل المثلث غير مثلث بنفس الوقت، وهذا مستحيل. وأما ممكن الوجود فإن احتمالات وجوده وعدمه تتساوى،
بمعنى 50% احتمال وجوده و50% احتمال عدم وجوده. وتخيل أن نسألك مثلا: ما احتمال وجود أسد وراء ذلك الجبل؟ فتقول: هو يمكن أن يوجد ويمكن أن لا يوجد، فنعطيه احتمال 50% موجود و50% غير موجود. وهنا لو قال إنسان: لماذا لا نقول إن احتمال وجود ذلك الأسد وراء الجبل 80% مثلا، أو رقما غير هذا؟ فنقول: إن هذا ترجيح بالنسبة لمعرفتك أنت، يعني أنت غير متأكد من وجود الأسد فترجح مثلا أنه موجود. أما الأسد من حيث هو، يعني بعيدا عن معرفتنا، فهو إما أن يوجد وإما أن لا يوجد. نحن لا نتكلم عن الممكن من حيث معرفتنا، نحن نتكلم عن الممكن من حيث هو ذاته. أقصد ذلك الشيء الذي يسمى أسد إما موجود أو لا موجود، احتمالات وجوده هو، ولا نتكلم عن معرفتنا وترجيحاتنا وتوقعاتنا نحن كراصدين له من بعيد. الثاني، قولنا كل ممكن يحتاج سببا. ومعنى هذا الكلام أن الممكن لما تساوت احتمالات وجوده وعدمه، فإنه لا بد من وجود شيء آخر يرجح أحد الاحتمالين أو الخيارين. فالكون كان معدوما مثلا بسبب انعدام السبب، ولكن لما وجد الكون وهو موجود الآن، فلا بد له من سبب يرجح وجوده. ولو افترضنا مثلا أنه وجد من غير سبب، فقد صار احتمال الوجود غير مساو لاحتمال العدم، وهذا فيه مخالفة لتعريف الممكن، يعني أصبح الكون غير ممكن. وهذا غير صحيح، لأننا سبق أن قلنا إنه ممكن، ومخالفة معنى الممكن مستحيلة هنا، لأننا نخالف التعريف. وإذا قال إنسان: وما المشكلة في مخالفة التعريف؟ قلنا: لأنه سبق أن توصلنا إلى نتيجة أن الكون ممكن الوجود، ولا يوجد ما يوجب وجوده ولا ما يوجب عدمه. وقد سبق أن بينا أن الكون ممكن وليس واجبا ولا مستحيلا. ومخالفة المفهوم غير ممكنة لأنها تناقض. وخذ بعض الأمثلة على هذا الأمر. لو قلنا مثلا: عدد ولكنه ليس عددا، فإن هذا تناقض مستحيل لأنه مخالف للمفهوم. وإذا قلنا دائرة ولكنها ليست دائرة، فإن هذا تناقض لأنه مخالف للمفهوم. وإذا قلنا حي ولكنه لا حي بنفس الوقت، فإن هذا تناقض لأنه مخالف للمفهوم. ونفس الأمر هنا، فإذا قلنا الكون ممكن ولكنه غير ممكن، فإننا تناقضنا، وهذا مستحيل لأنه مخالف للمفهوم نفسه. وإذا كان احتمال أن يكون الكون بلا سبب سيؤدي إلى هذا التناقض، إذن هذا الاحتمال غير ممكن، إذن يستحيل أن يأتي الكون من غير سبب أصلا. فيتحصل من كل هذا الكلام: الكون ممكن، وكل ممكن له سبب، إذن لا بد للكون من سبب ما. إلى حد هذه النقطة فإن هذا الدليل يشير إلى وجوب وجود سبب أو صانع أو خالق للكون، وإن وجود هذا الكون لا يمكن أن يأتي بلا سبب. وهنا لو جاءنا سؤال يقول: وما الدليل أصلا أن هذا السبب هو إلهكم الذي تسمونه الله؟ قلنا: إننا نقصد بقولنا الله أي خالق كل شيء. ولهذا عندنا إنك إن قلت في صلاتك يا الله ارحمني، أو قلت يا خالق كل شيء ارحمني، فإنك قد عبرت عن نفس المعنى ودعاؤك سليم، ولا فرق في المعنى بين الدعائين، لأننا نقصد بكلمة الله أي خالق كل شيء. وعليه فإننا نرجع عباداتنا وصلاتنا إلى ذلك الذي خلق كل شيء. فإن قيل: ولكن الأمر كذلك عند باقي الأديان، فالهندوس مثلا يعبدون براهما ويقولون إنه خالق كل شيء، فهل ذلك الخالق هو الله أم براهما أم شيء آخر؟
فنقول إن الهندوس عند قولهم إن الخالق هو براهما، فإن الخلاف بيننا وبينهم هنا على أمرين. الأول خلاف بالتسمية، وهذه ليست مشكلة من حيث المبدأ، لأننا نسألهم ما تقصدون بقولكم براهما؟ فإن قالوا هو ذاك الذي خلق كل شيء فهو نفسه الذي نسميه الله، إذن نحن وهم نشير إلى نفس الشيء، ولا مشكلة باختلاف الأسماء هنا من حيث المبدأ. الثاني أن بيننا خلافا في التصور، أقصد أنهم يتصورون الخالق بصفات أو أشكال معينة نخالفهم فيها، وهنا ينتقل الحوار بيننا وبينهم فيما يصح أن يوصف به ذلك الخالق وما لا يصح، والحكم هو البراهين العقلية. وهذا هو الفرق بيننا وبين أصحاب الأديان الأخرى، أقصد أننا نعتقد أن عندهم مشكلات معينة في تصور الخالق سبحانه فنناقشهم فيها، ولكن في سياقات أخرى. ومن هنا نفهم خطأ ما يقوله بعض الملحدين عندما يقولون الأديان كثيرة في العالم وكل واحد يقول إن الآخر خطأ، فكيف نعرف الصواب منهم؟ فهنا نقول إما أن يكون اجتماع أصحاب الأديان يدل على فكرة صحيحة، أو أن اجتماعهم لا يدل على فكرة صحيحة. فإن كان اجتماعهم على فكرة يعني صحتها فهم مجتمعون على خطأ الإلحاد مثلا، فيكون الإلحاد هنا خطأ ويتوجب عليكم الاعتراف بهذا. وإن قلتم بل اجتماعهم لا يدل على صدق فكرة أو بطلانها، فنقول إذن ليس الأمر بالاجتماع والافتراق بل بالبراهين. ثم أيضا هم كلهم مجمعون على وجود خالق ما أو أكثر أوجد أو أوجدوا هذا الكون، وكلهم متفقون على أن ذلك الخالق أو الخالقين طلبوا منا أشياء نفعلها وطلبوا منا أن لا نفعل أشياء أخرى. ونقطة خلافنا معكم كملحدين في هذه النقطة تحديدا لأنكم تقولون لا يوجد سبب ولا خالق للكون، فنناقشكم هنا أولا، هذا بالإضافة إلى أنكم مخالفون لكل الأديان. ثانيا إننا في مباحث النبوات نقوم ببحث كيفية صدق الأنبياء واتصالهم بذلك الخالق سبحانه، بمعنى أننا في النبوات نقوم ببيان أن ما جاء به الرسل والأنبياء لا يمكن أن يكون إلا من خلال ذاك الخالق للكون كله سبحانه، وعليه فيصح ربطنا للأنبياء بذلك الخالق الذي خلق كل شيء. وسنمر على مباحث النبوات بشرح أكبر إن شاء الله. وهنا لو سأل إنسان كيف تقول إن إنكار وجود الخالق تناقض وقد أنكر وجوده عدد من الفلاسفة، فهل كل أولئك واقعون بالتناقض أيضا؟ قلنا إن من أنكر وجود الخالق هم العدد الأقل من الفلاسفة وليسوا العدد الأكبر. ثم إننا في هذه المباحث لا نعتمد على الأكثر ولا الأقل، كما أننا لا نعتمد على سمعة الفيلسوف أو العالم، فلا وزن في حقيقة الحال لأسماء الأشخاص في ميدان الحقائق، بل الوزن للبرهان نفسه فقط، وهذا مع كل الاحترام والتقدير للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.